هذه القصيدة مهداة إلى الأستاذ حمدان بن هزاع الدعجاني العتيبي. سميت باسم اللي خلق كل ما كان، الواحد اللي يعلم الجهر والغيب، محصي جميع الخلق والإنس والجان، اللي بعث برسالته نوح وشعيب. هضت هجوس الشعر والبال طربان، ثم جالهن وسط الضماير هناديب، والشعر والشعار في كل ميدان، كل يبى ميراد عذب المشاريب. احد انكسب دره ولولو ومرجان، واحد غدا واخطت يديها المقاضيب، وان كان ما جبناه من دون نقصان بلاش نبدي في طويل المراقيب. يا راكب من فوق مستوي الاركان، جمس جديد يقطع البعد ويجيب، ما رفع بالمكره ولا جاه دهان، ولا لف قوله من حديد السكريب، صنع الخواجه وردها المريكان، اخر مديل وجال مثله تجاريب، صالون شكمانين مهوب شكمان، صنعت امريكا اللي تساند تلابيب، اللي يشتغل قامن يجرن الالحان، مثل الربابه في يدنا اللواعيب، وانشد عزمه صبح ولا مسيان، يرمي شرار مثل حمر المشاهيب، من الجميح موردين علشان يطول مسافه طي صحف ومكاتيب، يسرح من الخرمه اليابان فجران، والظهر يم العاصمه له معازيب، عليه سواق دليله وفهمان، وقت المهمه يقتل بسنه الذيب، يلفين حمدان لهان حمدان، حمدان بن هزاع وفى المواجيب، تلقاه في بيت كبير ومليان، ينصون هل أجنابهم ولا صاحيب، في مجلس حيل تقدم وقعدان، والعود الأزرق مع كثير التراحيب، وبريت من سوق صنعاء ونجران، فنجالها يجلع ماس الشواريب، وقفات أبو هزاع يبرن الأحزان، قصر يذري عنها أبوب اللواهيب، عندي على فعله دلائل وبرهان، فعلا عليه شهود مهوب كاذيب، سعت محتاج ووظفت عطلان، والطيب ما نستغربه منها للطيب، أجر جميله كلهن ياك حيلان، حصلتهن يوم المراجل مكاسيب، ما نمدح الا طيب موقفه بان، ولا نحتزم بم الرصاص المكاذيب، ربعه دعاجين على الخيل فرسان، بسيوف هند يشلعن المضاريب، وصحونهم يشبع بهم كل جيعان، أهل الكرم يوم السنين الشلاهيب، أهني الهدفان شايب وشبان، وهني الهيضل بعيد المطاليب، شيخ السرايا يوم زغات الأذهان، كم فارس عشاه عكف المخاليب، وهني الهيلة قبائل وشيخان، برقة وروق معسفين الأصاعيب، برمز الوفا والجود في كل ميدان، لكبرت القاله وجا الموقف صعيب، يسلم لنا حمدان لهان حمدان، حمدان بن هزاع وفى المواجيب، وتمت وصل وعد همال الامزان، على رسول الرتب الدين ترتيب. الشاعر قاعد بن سعيد بن حزمي الغزيلي السبيعي.